السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نشارك معكم الطريقه ديالي في لي كاب كيك اللي كيجيو اسفنجيين، واكيد غادي يحبوهم الوليدات الصغار بالاخص الا كانوا بالمذاق ديال الشوكولا وكذلك الكراميل. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم الوصفه كامله، المكونات اللي غنحتاجو كذلك الطريقه. اول حاجه غادي نحتاجو في المكونات اللي هي الدقيق الابيض وثلاثه البيضات بدرجه حراره المطبخ، كاس لاروب ديال سكر سنيده، جوج خمارات من وزن 7 غرام، علبه وحده ديال فلون كراميل، وساشي وحده ديال الكاكاو اللي غادي نستعملها، سمحوا لي ما حضرتهاش معكم دابا، وياغورت واحد ديال النكهه ديال الفاني، نص كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الزيت نباتي. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. ندوزو دابا لطريقه التحضير. غادي نوضع 3 البيضات اللي كيف سبق لي وذكرت بدرجه حراره المطبخ. غادي نضيف لهم سكر سنيده وغادي نخلطهم مزيان. هاد البيض مع السكر فقط بالخلاط اليدوي، ممكن تستعملوا كذلك الكهربائي، فاي حاجه توفرت عندكم. فكذلك بالطراب اليدوي كتجي هاد لي كاب كيك كيجيو اسفنجيين نفس النتيجه. كنخلط مزيان وكنضيف نص كاس ديال الحليب، ما يكونش بارد، يكون درجه حراره المطبخ. كنخلط مزيان وكنضيف زيت نباتي نص كاس مع الخلط المستمر. وهنا كنضيف نصف العلبه ديال ياغورت بنكهه الفاني، نصف العلبه فقط. ممكن تستبدلوا حتى الا كان عندكم ياغورت طبيعي فحتى هو كيعطي نفس النتيجه. هنا غادي نضيف الدقيق بالنسبه للقياس فما تفوتوش 3 الكيسان بالعبار ديال العنبه، وكذلك كيبقى حسب النوعيه ديال الدقيق. هنا ضفت ساشي وحده ديال الكاكاو، فممكن تستعملوا كذلك الكاكاو المر. انا كنفضل هاد النوعيه صراحه، كيعطي واحد التعليكه لي كيك كاملين. وكنضيف فلون كراميل وجوج ديال الساشي ديال الخماره من وزن 7 غرام. كنغربل الكل. بالنسبه للدقيق فهاد الكميه غير كافيه، اكيد غنزيد كميه اخرى ان شاء الله غتشوفوا معايا في الفيديو. كنضيف هاد المكونات الجافه وانا كنحرك باستمرار حتى كينسجموا مع بعضياتهم. بالنسبه للدقيق كيف سبق لي وذكرت فديما كنديرهم ما كنفوتش 3 الكيسان بالعبار ديال العنبه. وكيف ما سبق لي وذكرت كتبقى الكميه حسب النوعيه ديال الدقيق، فغتشوفوا الخليط اللي غادي نحصل عليه في الاخير كيف غيكون القوام ديالو. وان شاء الله فاش تبغيو تجربوهم غادي يكون كلشي واضح ان شاء الله، اكيد غينجحوا معكم من المره الاولى. كنستمر في الخلط حتى كينسجموا لنا المكونات كاملين. هنا من بعد ما الخليط وجد فكيكون على هذا القوام. هنا المول ديال لي كاب كيك فهو هذا. غادي ندير الروز، كندير الروز باش ما يتحرقوش هذوك القوالب الورقيه من التحت، وحتى الا كانوا الدهون او حتى ملي كنجبدوهم فكيتعرقوا شويه من التحت، فهاد الروز ما كيخليهمش يكون فيهم هذاك الماء من التحت او الدهون او اي حاجه، فكيخرجوا هاد القوالب الورقيه ناشفين. كنحطهم بهذا الشكل وكنستعمل هاد المعلقه هي اللي كنوضع بها هاد الخليط. فممكن الاخوات اللي كيخافوا يعني يوسخوا الدنيا فيديروا هاد الخليط في بلاستيك وعادي يعمروا هاد القوالب. بالنسبه للاخوات اللي كيفضلوا يستعملوا الملعقه فكيف ما كتشوفوا الطريقه واضحه. وبالنسبه للكميه فما كنكتروش، ما كنوصلهمش حتى الحد ديال هاد القوالب، فكتشوفوا معايا القياس اللي خليت.
باش كيجيو عاطين واحد المنظر زوين، والفوليوم ديالهم يكون يعني في المستوى، ما يكونش عاود فايت وما يكونش عاوتاني الكميه قليله. فهذه هي الكميه اللي كنعمل. من بعد ما كنملأ هاد القوالب الورقيه كاملين، فكنخلي هاد لي كاب كيك يرتاحوا من 5 دقائق حتى ل10 دقائق. واكيد كنكون مشعله الفران، درجه الحراره ما تكونش هابطه، تكون يعني فايته المتوسط بالنسبه للاخوات اللي عندهم الفرن ديال الغاز بحالي. فكيكون الفران سخون وكنوضعهم في الفرن حتى كيطيبوا. من بعد كنهبطهم لتحت فقط من دقيقه حتى ل2 دقائق، فكيكون الفوق صافي اكتمل الطهي ديالهم. كنهبطهم فقط كيتحمروا شويه وصافي، من بعد كيكونوا واجدين. بالنسبه لهنا هاد الكميه ديال الخليط اللي عملت فكتعطيني حتى 20 حبه ديال لي كاب كيك. ان شاء الله غتجربوها واكيد غادي تعطيكم نفس الكميه، كميه وفيره ما شاء الله. وهنا هذا هو الشكل النهائي من بعد ما خرجتهم من الفران، فكيجيو على هذا الشكل اسفنجيين وهائلين، والمذاق ولا اروع. ان شاء الله غتجربوهم اكيد غتعرفوني علاش كنهضر، واكيد غيعجبكم المذاق ديالهم وكذلك الوليدات ديالكم. فكيف ما كتشوفوا عطاتني كميه وفيره ما شاء الله ومكونات بساطين. وهنا غادي تشوفوا معايا من الداخل كيفاش كيجيو. صراحه كيجيو هائلين، وكيجيو حتى مع الكريمه يعني في اعياد الميلاد، علاش لا ما تحضروهمش. كنحضرهم في الاعياد الميلاد كاملين. صراحه كيعجبني المذاق ديال الشوكولا والكراميل كيتواتاو مع بعضياتهم. وهنا غنكون وصلت لاخر الفيديو. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوا الوصفه وتعجبكم، وكالعاده ما تبخلوش عليا بلايك واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.